تناقشني باحترام. تفضل. ما على باليش اذا غلطت، راه اسمك فدوى نونو. فدوى بنتي، زادت عندي بنت سميتها فدوى. مرحبا خويا، parce que كي يطلع معي واحد باسم تاع الاخر نتخلط لي الامور. تفضل تفضل. لا، ما يتخلطلكش، ما يهمش الاسم شي يكون، المهم. Si c'est important، درك حنا لما ندخلوا باسمائنا، donc انا شوية في الجزائر هذه ça m'étonne شويه، mais ما عليناش. تفضل خويا، هادو شكليات. هادو زوج اسماوات عزاز عليا. هذه بنتي عندها 2 سيمانات من اللي زادت، فدوى. ربي يحفظها لك. ونونو؟ لينا الجميع ان شاء الله. ونونو هذا نور الدين خويا الله يرحمه، هذا خويا مات الله يرحمه. الله يرحمه ويوسع عليه. Quoique انا الاسم نونو راه الناس على بالهم بالراي تاعي فيه. تفضل خويا. شوف، على كل حال انت ماكش بعيد عليا، انا نسكن غير حداك، ماشي بعيد عليك بزاف. مرحبا. اسمعني، انا ماشي بعيد عليك بزاف. شو انا اول مرة غادي نهضر مع انسان على حاجة اللي بالك ممكن هادو كاع اللي غادي يطلعوا معاك 797 K، هادي virgule 5، هما ما ينجموش يعطوك la réponse، انا غادي نعطيها لك. 797 K... لا لا، رانا راهم 3000 برك ولا. 3000، عندك 3000، ماشي مشكل. شو شو شوقي، انا انت ماشي بعيد عليا، انت راك غير حدايا، ماكش بعيد، ما تسكنش بعيد، انا نسكن حداك شوقي. خويا اني سامحني، يعني ماشي باش نقلل الاحترام، راك عاودتها للمرة الثانية وانا شوية على بالك راسي يولي. على بالك علاش راني نعاودها لك؟ باش كي نهضروا يعني ما تخسرش في الهضره. صديقي، انت تربيه بيوت الرذيلة وراك هنا درك لتحت، واش راح دير؟ تربيه. وش على اساس قداره كيما انت راح تهددني، واش راح دير؟ انا مع من تربيت؟ مع اختك ولا؟ واش راح دير تربيه بيوت الرذيلة؟ قول لي واش راح دير اذا كنت راجل. الرذيلة. اذا كنت ما تقول لي ولا شيء، تكون راجل تفتح الكاميرا وتهضر. شوف شو شا تقول شا. ال j'aime، تفتح الكاميرا ولا ما تهضرش؟ تفتح الكاميرا وتقول لي واش دير، parce que انا نفضل واحد يطلع يبين اخلاقه. شفتوني ما نتقلقش، ça me dérange pas le moindre، يعني ولا لحظه. اسمع، قلت لي اساس قال لي راني نسكن. اسمع اسمع. راك تسكن هنا ارواح يا اخي، راك تسكن هنا ارواح. شنو تقول؟ كان هاد السيمانه نضربك، في هاد السيمانة نضربك. تربية بيوت الرذيلة، تربية بيوت الرذيلة. كي تلقاني إذا كنت راجل هز راسك. شوف شوف شوقي، اقسم بالله العلي العظيم هاد السيمانة غادي انزل صاغرا. تربية بيوت الرذيلة، même باش تطيح ما نخلي لكش الفرصة. قذارة. نعاود لكم التربية في المواقع وفي الواقع. انت كي تشوف نحكي على التهديدات ولا حاط نحكي على واحد قذاره كيما انت، انا نحكيو على كيما صرات مع امير بوخرس. هذيك affaire، هذيك c'est une affaire، وجابوا راحوا اصلا النظام باش اختطفوا امير بوخرس، راهم راحوا جابوا تاع l'Europe de l'Est، جابوا ناس من faux compte. هذا على اساس قال لي راني نسكن قدامك. كي يسكن قدامي راح انا نقول له ايه صح، c'est bon، نهضر معاك بالعقل، نقول لك تحيا عمو تبون، تبون ما تروحش للعراق. سوقي بن زهرة c'est bon راح يقلب الفيستا. راني ساكن قدامك. إيه.